Salam alaikum. Donc après la première vidéo, les dates la première fois et au Canada Sada Kbir, donc je me trouve dans l'obligation pour faire une deuxième vidéo pour deux ou trois choses. La première chose c'est لازم نشكر الناس اللي يوقفوا معايا اللي يساندوني اللي يشكروني donc la famille صحابي mes consoeurs mes confrères mes étudiants mes étudiantes نقول لهم بارك الله فيكم. La deuxième chose, c'est pour répondre à certaines critiques, ou qu'il y a trois types de critiques. Le premier type, ce sont des gens qui sont complètement à الموضوع ou داروها une affaire personnelle ou se bonnie نقول لهم فرد حاجة ربي يهديكم. Deuxième type de critique, c'est les gens اللي قالوا voilà. بروفيسور مصباح الشيء اللي قلته صحيح عندك الحق على بالنا به نعرفوه مي الفالي با تروح دومبلي الفيسبوك الفالي ريسبكتي لا هيرارشي. انا واش نقول لهم هادو لي جون هادو واش نقول لهم لازم تعرفوا حاجه سي با ما بروميير سيمين في سي اتش دو سيتيف سي با مون بروميير موا في سي اتش دو سيتيف سي با ما بروميير اني في سي اتش دو سيتيف صافي 14 14 سنه وانا نخدم كوم ميدسان انستيزيست ريانيماتور dans ce CHU. 6 ans que je suis médecin-chef médecin-chef de service d'anesthésie réanimation et par la suite de la réanimation médicale. استعملنا كل الوسائل هدرنا كتبنا عيطنا تقابضنا on a utilisé tous les moyens mais لا حياة لمن تنادي. حكينا على كلش مي ما لقيناش اذن صاغية. en même temps واش لقينا الاداره تاعنا تغلط في الشعب بار لو بي تاع الفيسبوك باسكو المواطن السامبل يخش الفيسبوك تاع لوبيتال يدهش يقول لك فوالا الله يبارك عندنا ان غران سي اش. انا كان الميساج تاعي بلي موش صح حوايج بزاف غالطين. باغ اكزومبل اخر مره صافي ان موا لو بريمير ريسبونسابل تاع لوبيتال في اذاعه الهضاب يقول لهم عندنا 50 سرير للعنايه المركزه والله ونحسبوهم بار اكزاجيراسيون ما يلحقوش 30. عندنا 6 en réanimation avec les 8 اللي مازال ما بداوش يخدموا دونك عندنا 14 en réanimation. عندنا 4 aux urgences médicales donc ça fait 18. عندنا 4 en réanimation chirurgicale donc ça fait 22. وعندنا 6 services médecine interne infectieux cardio ونحسبوا par exemple chaque service فيه un seul lit de soins intensifs donc au total 30. وين راهم ال 50 هذو؟ وهذو لي 30 لي دو ريانيماسيون سولمون لي لي دو ريانيماسيون ميديكال ولا chirurgicale كي ريبوند aux normes. الاخرين سو سون با دي لي دو سوان انتونسيف. هذه ما اشتغلت المواطن البسيط انا على الشيطان. دونك جيتي اوبليجي باش نفوت الفيسبوك باش المواطن باش نعلمو بلي حوايج بزاف راهم غالطينكم فيهم. Troisième type de critique, كاينين دي جون قال لك مصباح ستان راسيست و ريجيوناليست جهوي باسكو لي كونتر لي جون دورون. حاشا لله. اول حاجه لازم تعرفوها باللي سو با دو سيتيف دونك ما نقدرش نحرم لي جون من قسنطينه الجي اورون يجيو سطيف مش بلادنا كامل الجزائر كامل بلادنا من الجي تام الراس من مغنيه للطرف وكل نسالو فيها. اون بليس لازم تعرفوا حاجه وهران سي ما في بريفيري. الشاشره والشيره تاع وهران نبغيوهم كامل نشتيهم كامل على التربيه تاعهم والظرافه تاعهم. اون بليس حاجه اللي ما تعرفوهاش لي زيني تاوعي سو سون لي دي بروفيسور اورون باغ اكزومبل بروفيسور جبلي ميدسان شيف دانستيزي ريانيماسيون. Elle était un membre في l'examen تاعي كي طلعت ان رون ماجسترال. Elle est en train de nous aider في لي تيست تاع لي ماتر اسيستون اللي معايا في لو سيرفيس. بروفيسور شويشه اللي نحييها. عندنا ثاني بروفيسور منتوري. شكون اللي ما يعرفش بروفيسور منتوري اكس ميدسان شيف دو لا ريانيماسيون بيدياتريك اكس مينيستر دو لا سونتي اللي لا سيمين باسي وانا وياه في التليفون. هذو لي جون نقول لهم انعلوا الشيطان. جو سوي با كونتر لي جون دورون جو سوي كونتر المحسوبيه والمحاباه في الحوايج تاع كي كونسيرن لو مالاد. La dernière chose, donc باش نختم بها لا فيديو تاعي سي كوا
سي البارح لي جون تاعنا تاع لوبيتال بيان سور توجور في الفيسبوك اللي غلطوا به المواطن البسيط، خرجوا باش على لا فيديو دي زاتيستاسيون تاع لي سوسيتي اللي هضرت عليهم من اورون. انا اول حاجه ما هضرتش اون سول سوسيتي، سون تروا سوسيتي. كاينه لا سوسيتي هذه وكاينين دو زوتر. على ما هضرتوش على زوج الاخرين؟ ثاني حاجه تغلطوا ديما نفس لا بوليتيك، تغلطوا في المواطن البسيط، تحطوا دي زاتيستاسيون تاع بون اكزيكيسيون، حسن التنفيذ. واش العلاقه بين حسن التنفيذ وحسن الجوده؟ حسن التنفيذ ما عندها حتى علاقه. لا سوسيتي كي نعطيها لو مارشي، اذا جابته في الوقت، اذا جابت لا كونتيتي تفاهمنا عليها، يروحوا عند الديريكتور ويسني لهم حسن التنفيذ. انا نتحداكم جيبوا لي اون اتيستاسيون دو بون كاليتي مسني فيها ليوتيليزاتور، لو ميدسان ولا لو باراميديكال، جوجي بلي لو برودوي تاعكم اللي دو بون كاليتي. انا على الشيطان مي عجبتني حاجه مليحه بزاف البارح، لي ريبونس. دونك دي ريبونس الله يبارك. تسمى الشعب، انا عجبتني حاجه، الشعب تاعنا الشعب فايق وفاطن ويعرف الحوايج هذو، والله وتبارك الله ويبارك الله فيكم يعطيكم الصحه. دونك الحاجه الثانيه اللي نسيتها نقولها لي جون دورون، اذا غلطت في حقكم اسمحوا لي. والحاجه المليحه اللي دارها الهواري، انه كي جا لهنا نون سيلمون لبسنا لي كازاك لي شارلوت لي غون من وهران، وكلنا الملح تاعكم. حنا عندنا كي ناكلو الملح تسمى لينا عائله وحده، مام الطون والياورت راهو من وهران. دونك ما تقلقوش مني وسمحوا لي، وبارك الله في الجميع، والسلام عليكم.